اسمي عبيرة بشماس، سكان بيت لاهية، شارع العطاطرة، شارع الأدهم. هو أنا طبعا ساكنة في هذا البيت وأنا وضعي بالمرة مأساة. أنا عندي 5 أولاد وعايشة بغرفة واحدة. أنا يعني وضعي تحت الصفر، أنا زوجي ما بيشتغلش، فأنا بتمنى من الله ومن ثم من أهل الخير إنه يساهموا معي بالنسبة للبيت ولوضعنا المادي. أنا طبعا هذا البيت يعني هو كان من كلية الزينج ورمل، ولولا إنه واحد تاع أهل خير إنه عمل لنا هذا السور، إحنا كنا مكشوفين للناس. كان بيتي رمل، وأنا طبعا لقيت عايشة بغرفة وأنا وأسرتي بننام فيها، وزوجي ما بيشتغلش يعني بالمرة. فأنا يعني بتمنى من ربنا ثم من أهل الخير إنهم يقفوا معي على وضع بيت ويساهموا معي لوضع البيت. بالنسبة أنا بيتي كلياته مكشوف للناس، وأنا ما في عندي أي حاجة يعني في البيت إني مثلا انبسط فيها زي هالناس، إني أعيش حياة سعيدة وحياة كويسة في هالدنيا هذه. ما في هذا الإشي بالمرة. هي يعني هي وضع الغرفة أنا اللي بنام فيها أنا وأولادي. هذه وضع الغرفة اللي أنا بنام فيها أنا وأولادي، الأسرة ال5، وأنا وزوجي وأولادي ال5 إحنا بننام في هذه الغرفة. طبعا أنا طبعا في الشتاء بتغرق كتير مية، سواء الحوش والغرفة طبعا بتغرق كتير مية، وكمان في الصيف إحنا بنموت من الحر الوضع اللي إحنا فيه، وبنسلكش كمان من العرس، من الحياة، من الفيران في الوضع البيت اللي إحنا فيه هذا، وإحنا بنموت شوب يعني بالمرة، وإحنا عايشين معنا صعبة. فطبعا انتوا هيك شفتوا انتوا الغرفة، وهي المطبخ. طبعا هذا المطبخ طبعا تاعي، هو اللي يعني كلياته خشب. هي الفرن انتوا شايفينهم كيف انهم قاعدين بيمشوا يعني بحجار. يعني انا وضع بيتي بالمرة. فانا بتمنى يعني يكون عندي عفش، يكون عندي دار احسن من هيك، يكون عندي حياة سعيدة في الوضع اللي احسن من هيك. انا يعني بتمنى هي شوف كيف الفران بيمشوا، طلع كيف دنيتي. يعني انا بخاف على اولادي يعني من الحياه، بخاف عليها من العرس. يعني امرات والله العظيم الحار يعني عندنا كتله هن حيه في بيتي نفسها في الوضع اللي احنا فيه هذا الحمام، يعني هذا مدخل الحمام، هذا مدخل الحمام طبعا. فأنا يعني طبعا ما في عندي أي حاجة من أساسيات الدار. أنا لا عندي غسالة، لا عندي غاز، أنا عندي الثلاجة هي خربانة طبعا. وأنا الله بيعلم هو كيف وضعي، وأنا بطلب من ربنا ثم من أهل الخير كمان مرة إنهم يساهموا معي لوضعي، إنه زوجي يشتغل، إنه حياة هذا الدار تتغير، إنه وضعي المادي كله يتغير.